سالو mes élèves كنتمنى تكونوا بخير. دونك لقيت بزاف ديال لي ميساج ديما، يعني كيف العاده، ولكن دابا بزاف ان هذا هو الشهر الاخر اللي عندكم فيه امتحانات. دونك طلبتوا مني نخدم معكم، نزيدكم امتحانات اخرين، حيت انا كنت ديجا درت لكم نموذج من الفيديفير، من الانترفيو، من هذه. نتوما طلبتوا مني نماذج بزاف باش تزيدوا تفهموا اكثر. دونك اليوم غادي نشوفوا نموذج اخر ديال الامتحان، وغنزيد نخدم معكم مراجعه شامله بالنسبه للتلاميذ ديال باركور ما كملش معاهم واحد الجزء اتسيتيرا. دونك هنايا دابا هما نشوفوا هنايا عندنا لو تيتر، العنوان: ماروك au moins 7 morts et plus de 80 blessés dans un accident de train. دونك هذا العنوان ديال في ديفير، نشوفوا نموذج ديال في ديفير مع الاسئله ديال النص والتمارين. دونك هنايا العنوان ضروري خصو يكون فيه واحد كنجاوبوا فيه على شي حاجه، اما كي شنو شكون ولا كوا شنو واقع، ولا نعطيو لو طون ولا لي كونسيكونس. المهم العنوان خصنا ضروري نجاوبوا فيه على شي حاجه. هذا لو تيتر خصو يكون كي اتيري، يعني من العنوان بنادم كيدخل كيقرا. هنا غنشوفوا البروميي باراغراف، نقراو لو تكست. قبل لو تكست بعدا في العنوان قالوا لينا عندنا يعني لي مور، يعني كيعطيونا ارقام، يعني كيحدوا 7 مور اي بلو دو 80 بليسي، يعني المصابين في واحد لاكسيدون دو تران. دونك هاد لاكسيدون حنا نقراوها ونشرحوها شي 4 سنين هكا باش وقعت هاد لاكسيدون ديال التران، هذاك اللي ما بين بوقنادال وبحال هكا قنيطره، ما بين رباط وقنيطره. دونك نشوفوا لو بروميي باراغراف. Le 16 octobre 2018 à environ، هنايا كنعطيو لا دات، هي لاكسيدون. نقدروا نبداو نيشان بان مثلا اكسيدون ديال تران، ولا ان اكسيدون تيريبل، اي حاجه. نقدروا نبداو بلو طون، نبداو بلو ليو، نبداو مع اي حاجه اللي بدينا بهم. ضروري المعلومات الاساسيه اللي هي شنو واقع والزمان والمكان، هادو ضروري خصنا نلقاوهم هما الاول. دونك هنا كيقول لك مع 10:30، مع 11، مع هذه، المهم كيعطيونا واحد لو طون. ان تران a déraillé au point kilométrique. déraillé يعني خرج على السكه ديالو، هذه هي déraillé. 107 plus 300 mètres sur la ligne ferroviaire reliant Rabat à Kenitra au moment du changement de voie de la voie 1 à la voie 2. Il entre en collision avec. دونك هنايا يعني كيعطيونا دابا لي ديتاي، كيزيدو يشرحوا لنا بالضبط شنو وقع. دونك يعني هنايا هادشي ما بين غابه وكنيطخا، يعني في اللحظه ديال الشونجمون ديال لو فوا هما كيعطونا اكزاكتومون شنو وقع، كيفاش هادي شنو طرا ليه. il entre en collision يعني اصطدام، يعني اصطدم avec le mur du pont، يعني المور الحيط ديال لو بون، يعني القنطره. Le mur du pont عين بركة. دونك هنا يعني القنطرة érigée sur le tronçon de Bourg-Nadel. Cet accident a fait 7 morts parmi les voyageurs. يعني هنايا كيعطيونا اللي ماتوا هما من بين لي فواياجور المسافرين اللي كانوا تما 7، et autant de blessés graves، وبزاف ديال البليسي يعني المصابين غراف، يعني عندهم لي بليسيو، يعني هكا جرحى ولكن جروح خطيره. Donc, d'abord, nous allons les questions. La première question, ce texte est-il un récit historique? Récit historique, un fait divers ou un compte rendu. Donc, حنا شنو كنقراو؟ شي سؤال اللي باين ما خصكمش تضيعوا فيه النقطه. Donc ça c'est un fait divers. Deuxième question, relève la source du texte. نستخرجوا la source المصدر ديال النص. يعني ديما يعطيكم النص، ها هو النص رجعنا ليه تحت اخر حاجه هذه درت ليها اطار بالحمر هو لا سورس، واخا ما تعرفوش شنو كيعني، المهم هذاك راه مصدر. دونك هنا ياخذوها لينا من جورنال ايكونوميست، ناخذوها لينا من الجورنال. هنا ريبون بار فري او فون، غنجاوب بالسؤال واش فري ولا فون. لا بروميير كيسيون نجاوبو من النص وغنشوفوا هاد الجمله اللي غنقراوها واش بصح فري كاينه في النص ولا ما كايناش، وما قالوش لنا جوستيفي علل. انا غير نرجع لكم النص باش نتاكدوا. لاكسيدون ا اي ليو ا مراكش، ولا المعلومات اللي عاقلين عليهم، واش لاكسيدون هذه وقعت في مراكش. اذا واش وقعت في مراكش كنا كنعاودوا على مراكش. فو قالوا كينيطخا، يعني ما بين كينيطخا وغابه.
cet accident a produit 24 blessés. واش دارت لينا هاد لاكسيدون 24 بليسي 80 ديال لي بليسي مجروحين يعني المصابين فو حيت هما قالوا لينا بلو دو 24 اكثر من 80 يعني داك 80 راه غير اكثر منها صافي اكثر من 80 دونك الجواب هو فو حيت هو قال لنا اكثر ما قالوش لنا 80 دونك ندوزو دابا. Comment le train a-t-il déraillé sur la ligne ferroviaire يعني فيروفيير يعني السكه الحديديه فيروفيير يعني الخط اللي هو خاص غير اللي كدوز فيه اللي كيدوز منه لو تران. دونك كيفاش هاد لو تران هذا اتي ديغاي كيفاش خرج على السكه ديالو يعني شنو وقع باش خرج هو على السكه ديالو. دونك هنا رجعنا لو تكست باش نشوفوا لا فراز. دونك هنايا هي عندنا جواب il entre en collision يعني اصطدم avec le mur الحيط دو بون ديال القنطره عين بركه érigé sur le tronc. دونك هنايا لا ريبونس يعني كيفاش تخرج على السكه ديالو يعني اصطدم بسميتو. cite 3 caractéristiques de fait divers يعني غتذكر 3 ديال لي كاركتيرستيك ديال الفي ديفير. المميزات ديال الفي ديفير باش كيتميز لينا الفي ديفير يعني بغيت نكتب انا في ديفير شنو هما الخصائص ديالو يعني باش كيتميز. عندنا اولا الي كور بعدا هو قصير يعني ما كتكتبش بزاف كتعاود على واحد لي كيسيون وكصافي. ثانيا دوزيامون il répond aux questions suivantes هو كيجاوبنا على هاد لي كيسيون كي يعني من وكوا شنو وقع و كومون. troisième les verbes sont conjugués au passé composé والافعال كلهم مصرفين في الباسي كومبوزي في الماضي هادشي باش كيتميز لينا الفي ديفير. لا كيسيون 6 كيعطيوكم ديما بحال هاد لو طابلو هذا يعني كنجبدوا منه كي شنو واقع و اتسيتيرا. دونك هنايا قال لك كومبليت لو طابلو سي دوسو هاد الطابلو اللي لتحت ا بارتير دو تكست من خلال لو تكست يعني خصنا نجبدوا حنايا كي من يعني شكون الشخص اللي وقع له هادشي ولا الناس ولا بزاف كوا شنو وقع بعدا يعني شنو هو ليفينمون او فين وقع لو ليو يعني il porte sur le lieu و كون متى يعني فوقاش وقع هادشي و لي كونسيكونس يعني النتائج يعني هاد الاكسيدون هادي عطا خلفت لينا واحد النتائج اللي هما شنو. دونك هنا نجاوبو كوا يعني وقع شنو كاين بعدا ان اكسيدون دو تران هنا هذا هو بعدا كوا اما اكسيدون اما انسوندي حريق يعني كوا كتبدا تجبد السوجي و يعني كانوا هما ما بين قنيطره ورباط يعني اونتر غابه اي كينيطره. كون 16 octobre 2018 à 10h21 10h du matin يعني مع 10 ديال الصباح 7 morts et plus de 80 blessés. conséquence يعني شنو خلفت لينا شنو هما النتائج ديالها ان عندنا ناس مصابين وماتوا. دابا ندوزو لونغ اي كومونيكاسيون. souligne le verbe dans chacune des phrases suivantes غنسطر على الفيرب الفعل في كل جمله اي انديك سيل ساجي دان فيرب ديتا وغنقول واش هو كيهضر على لو فيرب ديتا ولا فيرب داكسيون. غتقولوا حنا ما قريناش هاد الدرس هذا راه عندكم في الباسي كومبوزي غتقولوا واش هاد الفعل فيرب ديتا ولا ديتا يعني افعال في الحاله ولا غتقول هذا فيرب اكسيون ديال الحركه. إذا نشوفوا لا بروميير فراز لو تران ا déraillé à cause de la vitesse. دونك لا فراز هي déraillé هذا فيرب داكسيون déraillé يعني نحارف على السكه ديالو يعني خرج على السكه ديالو اذا اكسيون. les blessures des victimes semblent graves يعني داك الجروح ديال الضحايا semble تبدو grave خطيره يعني كتبان لنا داك الجروح خطيره. اذا فين هو الفيرب هنايا هو سومبل. هاد لو فيرب سومبلي هذا فيرب ديتا من افعال ديال الحاله عندنا سومبلي ديفونير باغيت ريستي دوموري دونك هذا افوار لير اتسيتيرا دونك هذا فيرب ديتا هادشي عنده علاقه بالباسي كومبوزي. دوزيام كيسيون conjugue les verbes entre parenthèses au passé composé. دابا غنصرفوا هاد الافعال هادو في الماضي في الباسي كومبوزي. باسي كومبوزي قلنا كيتكونجيغا مع لوكسيليير اتر وعندنا افعال مع لوكسيليير افوار. وديجا عطيتكم انا القاعده بالنسبه اللي عنده باركور وفرونسي او كوليج واللي ما شافش الدرس صيفط لي كومونتير صيفط له ليا. لي زيليف سابسونتي بور كوز دو ريوم يعني التلاميذ سابسونتي هي غيبوا. لو فيرب سابسونتي هنايا شنو عندنا برونومينال يعني فيه سو. شنو غنقولوا لي زيليف se sont absentés. Deuxième phrase la maman préparait le couscous. هنا غيمشي لنا مع لوكسيليير
افوار. الاول جمله الاولى سابسونتي، كاع الافعال برونومينون كيمشيو لينا مع اتر، وهاد بريباري غيمشي لنا مع افوار. اذا نقولوا لا مامون ا بريباري لو كوسكوس. سو غارسون افوار دو بون نوت، يعني افوار في الباسي كومبوزي هو j'ai eu, tu as eu, il a eu. donc le garçon a eu، يعني حصل على نقاط جيدة. هنا الدرس ديال l'adjectif indique سي l'adjectif qualificatif en gras. هاد l'adjectif هنا ما عندناش en gras، يعني ما كانش مكتوب en gras مني امبريميسا بحال هكا. غنحدو غنسطرو دابا على l'adjectif ياك، غنبدلو السؤال غنسطرو على l'adjectif كل جملة، وغنحدو واش هو اتريبي ولا ايبيتيت. وعاد اللي ما شافش الدرس ديال l'adjectif نصيفطلو ليا، نخلي ليه الكومونتير نصيفطلو ليا يقول لي الدرس اللي هو ils ont acheté des manteaux solides. شراو دي مونطو سوليد. فين هو l'adjectif؟ هو solide. كنعت انا داك لي مونطو solide يعني قاصحين solide. اذا هاد لي وعاد خصك تعرف الفرق ما بين ايبيتات و اتريبي. درتها في قاعده انا في الدرس، قلت لكم اللي ما شافش القاعده اللي خدمتها معاه القاعده والتمارين نصيفطلو ليا. هنا برنابي est un garçon amusant، هو واحد لو garçon amusant ممتع amusant. إذن et نقولوا برنابي est amusant normalement est amusant. Troisième phrase la robe bleue d'Hortense est tachée. donc هنايا شنو عندنا la robe bleue. دونك هنايا عندنا جوج ديال لي زادجيكتيف. عندنا لا روب بلو كنعت لا روب مالها يعني لو نون اللي كنعتو هي بلو، هذا ايبيتيت. دورتونس اي تاشي يعني لا روب اي تاشي يعني اتريبي باش نفرق هذاك لا روب فيرب ديتا. سي تو فو ريوسير ابرون، يعني دابا انا كنقول لكم غير لا ريبونس، واللي ما فاهمش القاعده شنو الفرق ما بين ايبيتيت و اتريبي نصيفطلو ليا، واللي شاف الدرس صافي راه يكون فاهم. Si tu veux réussir, apprends correctement cette nouvelle leçon. إلا بغيتي تنجح تعلم يعني شد ضبط هاد الدرس هذا correctement. donc la leçon cette nouvelle leçon. épithète هو اللي كيكون لاصق على الكلمة اللي أنا كنعتها، على لو نون اللي كنعتو. و attribé هو اللي كيكون بعيد على الكلمة اللي كنعتها. باش بعيد فرقهم شنو؟ فرقهم verbe d'être. Les ouvriers démolissent la vieille usine de chocolat. هاد العمال ديموليس يعني كيريبوا لا فيي اوزين الوزين القديم. اذا انا كنعت الوزين مالو فيي، دونك انا كنعت الوزين ولاصق عليه. اذا هذا ايبيتيت. لا فواتور دو برنابي اي روج. لا فواتور اي روج كنعت لا فواتور مالها روج بعيده عليها ماشي حداها. ماشي قلنا اون فواتور روج، قلنا لا فواتور اي روج. اذا بعيد عليها وباش فيرب ديتر verbe l'auxiliaire être verbe d'état attribut. cet exercice a l'air drôle. هاد l'exercice هذا يبدو مضحك. اذا exercice a l'air انا كنعت l'exercice مالو drôle. واش لاصقه عليها؟ ما لاصقاش. اذا بعيده. باش بعيده مفروقه لي l'air verbe d'état. اذا هذا attribut. exercice 3 هنا قال لك accorder l'adjectif entre parenthèses. ان اكوردي يعني عن l'adjectif كيتاكوردا اون جونغ اي اون نومبر، يعني مذكر l'adjectif خصو يبقى مذكر. كانت عندي الكلمه اللي كنعتها مؤنث يعني خصها تكون مؤنث. نشوفوا هنايا l'adjectif ديجا هنا معروف، ها هو entre parenthèses. قال لك je lui parlais mais elle restait sourde à mes propos، يعني ولكن هي انا كنهضر معاه وهي دايره بقات سمكه يعني دايره فيها ما كتسمعش سمكه. دونك هي مؤنث elle sourde خصها تولي sourde نزيدوها او. sous les rares applaudissements l'homme continuait son discours. les rares applaudissements يعني التصفيقات. غار هاد التصفيقات اللي هما شنو؟ غار نادره قلال، واحد كيصفق هنا وواحد هنا. دونك انا ابلوديسمون جمع خصني نزيد ليها اس غتولي غار افيك اس. les enfants étaient fiers de leur nouvelle plaisanterie. les enfants fiers فخورين. اذا جمع fier عندي جمع. اذا شنو غادا ندير؟ الفيير غادا نزيدها اس حاجه باينه. كان اكوردي على حسب لا عندي مؤنث كنزيد مؤنث، كان عندي جمع
كنزيد اس. دونك حنا مازال غنديرو تمارين بزاف ان شاء الله فهاد الجوج سيمانات ولا هاد 3 اللي بقاو. غنحاول نزيد نتافونسا ونخدم معكم بزاف ديال لي زيكزارسيس. دونك هادو هما التمارين اللي عندنا في هاد الدرس هذا. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا. اللي ما فهمش شي حاجه يخليها لي في لي كومونتير، كنحاول نجاوب لكل شيء. اللي محتاج درس ديال اي درس ما شافوش في الكتاب ديالو، ما شافش الصفحه، يصيفط لي في كومونتير باش نصيفط له اللين ديالو، ويقول لي واش عنده باركور ولا واش عنده فرونسي او كوليج، باش ملي نصيفط لك نيشان في الكتاب ديالك اللي انت كتخدم به.